يا اخوان عم نلعب اغرب لعبة كرة بشوفها بحياتي. يا خروف مش كرة. شوف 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 عم بيحاولوا يلقطوا الخروف. يا حبيبي اوه كلهم عم بيحاولوا يجيبوا الخروف ولا حدا قادر. قرقيزستان بلد في آسيا الوسطى، بتلاقي فيها الطبيعة العذراء والثقافة البدوية الأصيلة اللي ما زالوا محافظين عليها واللي ما زالت بعيدة عن حشود السياح. بالفيديو الماضي شفنا جزء من الطبيعة والثقافة وشفنا كيف بيصيدوا الفرائس بالنسور، بينما بهذا الفيديو رح نتعرف على الألعاب البدوية القديمة، على بعض المسلمين الكرغز ومساجدهم، وعلى كيفية بناء خيامهم ومواضيع أخرى. قبل ما نكمل يا ريت تعمل لايك عشان عن جد بفرق. شكرا. صباح الخير يا جماعة، يوم جديد في كرغستان. اليوم نازلين في مخيم. هاي الطبيعة تبعت كرغستان ما بزبط تيجي إلا وتنزل على الأقل لو يوم يومين في خيم أو اليورتا تبعتهم. للأسف إحنا مش نازلين في يورتا، نازلين في خيم، لكن كتير مريحة كتير حلوة. في أكتر من خيمة موجودة، إحنا ماخدين وحدة. حلو كتير إنك تصحى الصبح على منظر الطبيعة والنهر والحياة. من جوا عادية الخيمة يعني في شيء. شوفوا هاي هي، لكن الحلو انه مكانها خيالي. شوفوا حتى على الجبل حوالينا في هناك شلال واضح انه خرافي كثير حلو. تمشي تقريبا يمكن نص ساعة مع النهر هيك شيء بتخيل بتوصل. تحسها هون طبيعة بكر، يعني اغلب الاماكن اللي بتنزل فيها بتكون في نص الطبيعة يا اخوان. اليوم رحلتنا في وادي الثيران السبعة، لأنه في هذا الجبل اللي وراي لونه أحمر في وراه أسطورة متعلقة ب7 ثيران. يقال إنه كان لبحيرة الإيسيكول شمال البحيرة مملكة وملك، وجنوب البحيرة لها مملكة وملك. كان في بنت بتحب واحد وأكثر من واحد حبوها، فصار في حرب بين القبائل اللي موجودة في هاي المنطقة. صار فيها قتلى كثير، لذلك البنت ما قدرت تتحمل، فقررت تقتل نفسها، قتلت نفسها. فاجوا القبائل يعملوا صلح، وعشان يعملوا هذا الصلح يعني يضحوا ب7 ثيران. دليل قبول الإله لهذا الصلح قام بتحويل هذه الثيران إلى 7 جبال، لكن حول كذلك قلب الفتى إلى جبل أيضا مشان يبقى ذكرى. حجرة جاي ورا هاي الجبال بسموها حجرة القلب المفطور، شكلها جاي على قلب مقسوم بالنص، وعلى أساس إنه هذا قلب الفتاة اللي كان مكسور. للأسف مظلومة هاي البلد إعلاميا من ناحية الطبيعة، لأنه طبيعتها أحلى بكتير من كتير دول إحنا بنزورها. مثلا بحس أحلى من مكان زي أذربيجان، مع إنه السياحة كتير كبيرة في أذربيجان وحلوة، لكن هون برضو كتير حلو. ليش كل حدا بس بيروح أذربيجان ما بيجي هون؟ ما بعرف. طبيعة عن جد حلوة وعذراء. ليش бتصوروا هون للعرس؟ Why? Yes. На русском? На русском. Что именно? Почему сюда приезжаете? اللي حكى. Типа тут красиво из-за этого. بقول انه هون الطبيعة كثير حلوة، ويعني هيك للذكريات مكان حلو. طلعت اني بحكي روسي. الله رازق بولسون سباسيبا. السلام عليكم. السلام عليكم. يعني المفروض بدل 7 ثيران المفروض يسموه هذه 7 عرايس، قد ما شفنا صرنا شايفين 3 عرايس. بالطريق هلا وقفنا على محل بتقدر تنزل تجرب اللبس هذا الاسطوري تبعهم، تحس حالك ارطغرل. فداخل البس لبس المحارب الكرغيزي. ده بس البس البنطلون، شايفه واسع البنطلون.
عند بحيرة إسيكول جينا على مكان اسمه مجمع الأديان أو متحف الأديان، بيحكي شوي كمان عن تاريخ قرغيزستان وعن الأديان الموجودة هون. واحدة من الشغلات اللي عجبتني هذا كوم الأحجار، بقول لك زمان كانوا في الحروب لما يكونوا بدهم يعرفوا عدد القتلى كيف، كان لما يبدأ الحرب كل واحد يرمي حجرة قبل ما يطلع، ولما يرجعوا كل واحد باخد حجرة، بالتالي بحسبة بسيطة بتقدر تعرف كم كان عدد القتلى بهديك الحرب من خلال كوم الأحجار اللي بحطوه. فهاي فكرة الكوم هذا. في كيرغيزستان كمان مشهورين بلعبة اسمها كوكبرو، وعدة ألعاب تعتبر مثل أولمبيات بدوية قديمة، ورحنا نحضرها على أرض الواقع ونشوف كيف بيلعبوها. جاي اليوم أحضر في كيرغيزستان واحدة من أغرب الرياضات في العالم، زي كرة القدم، بس بدل الكرة بيستخدموا خروف وبدل القدم بيستخدموا أحصنة، فعنا أحصنة الخروف. هاي هي اللعبة عم بيلعبوها هلا ورانا. طبعا راح يتقسموا لفريقين، الهدف انه الفريق يرفع خروف من الارض وهو راكب الخيل ويدخله بالمرمى الثاني، بس يسحبه بيحاولوا يدافعوا ويفتحوا له الطريق مشان يصل للمرمى. هاي في عندنا هون خروف احتياطي. يقول لك بالعاده الستاندرد لازم تكون 33 كيلو وزن الخروف، لكن هذا الشيء للمحترفين بعطوه، هذولا هو يعتبروا، لذلك بعطوهم وزن اقل. وزن الخروف 27 كيلو، يا دوب قادر احمله هيك، بينزل حاله من الخيل وهو على الخيل، ولازم يطوله ويحطه في الجول، فوالله عن جد صعب. يعطيهم العافيه، وبالاخر طبعا باكلوه مش على الكب. هلا بعد ما خلصوا الشوط الاول النتيجة 4 خرفان خروف. في عنا بالبريك بيطلعوا بتصارعوا مصارعة ما فوق الخيول. في هاي 2 شلحوا ظبطوا الوضع، وهلا حينزلوا على الساحة نشوف قوتهم. في واحد من المصارعين فك اصبعه كنه ولا ابصر شو صار فيه، يا حرام، فانسحب. بدهم يرجعوا هلا يلعبوا الشوط الثاني من كرة الخروف. شو هاي القصة؟ اوه خسر ابو الاصفر. يلا تعيش تاكل غيره. نايس. كوكبرو ترجمتها الحرفية اللي هو الذئب الأزرق. هي طبعا هي لعبة تم ابتكارها أيام زمان لما كانوا القرغيز البدو يترحلوا بين سهول بين الجبال، يعيشوا القبائل في أماكن معينة، فكانت الذئاب تهجم على القطعان اللي عندهم المواشي. مشان يبعدوا هذه الذئاب كانت شباب القبائل يجتمعوا ويحاولوا يصيدوا هذه الذئاب. لأنه تم ابتكار هذه اللعبة وصارت عندهم تقليد دائم، يعني في احتفالاتهم في جميع المناسبات بيلعبوه بتنافسوا عليه بين القبائل. بتلاحظ بالغالب طريقة مسكهم للخروف مش بس انه يمسكوا بايده، بحطوا فيه طريقة خاصة، بحطه تحت الرجل وهو راكب الحصان عشان يركض براحته وما ينمسكش بسهولة من الأعداء. وبالنهاية لازم يحط الخروف بواحد من هدول الجولين، في فريق لازم يحطه بهذا الجول هون، وفي فريق لازم يحطه بالجول الثاني اللي هناك، وهيك بيسجلوا نقطة. هلا عندهم لعبة تانية، حاطين قنينة على الأرض، والفكرة انه لازم يكون راكض ويحمل القنينة وهو راكض، ويشوفوا مين أكثر فريق بيقدر يحمل. هاي زي بلنتيات يعني. شكله هاي لعبتهم كل يوم، احنا بنطلع بنلعب شدة، هم بيطلعوا بيلعبوا بخروف. هذا اللي وراي المسجد الدونغاني في كيرغيزستان. دولة كيرغيزستان دولة تعتبر مسلمة بنسبة 80% تقريبا، ودخلهم الإسلام هون عن طريق الحرير، اللي هو تعتبر هاي البلد أحد المحطات المهمة، يعني كانت ضمن طريق الحرير اللي باخذ من الصين لأوروبا. ولهذا السبب بالتأكيد بتلاقي المساجد نوعا ما منتشرة هون. وفي هذا المسجد اجينا عليه بنوه اللي هم مجموعة اسمهم الدونغان، اللي أصلهم من الصين، وأسسوا هذا المسجد الموجود عندنا هون سنة 1907. الدونغان هذه قومية صينية، أبوهم عربي وأمهم صينية. أوكي. يعني من أيام الصحابة هاجروا من الصين طبعا لهذه البلاد، كانوا طبعا مشهورين بموضوع العمارة، فبنوا هذا المسجد.
وزي ما بتعرفوا أيام الاتحاد السوفيتي يعني أغلب المساجد والمعابد مسيحي إسلام تم تدميرها وكان ممنوع العبادة فيها، لكن هذا المسجد تحديدا ضل وكانوا يستخدموه كمخزن، لكن بالنهاية مع الحرب العالمية الثانية رجعوا يستخدموه كمسجد. عشان هيك بنشوف هون الديزاين نوعا ما بذكرنا في ديزاينات الشعبية الصينية، لأنه زي ما حكينا الدونغان أصلهم صيني، وطريقة البناء هون مبنية بشكل مميز لأنه مش مستخدمين ولا مسمار. الغالبية العظمى من البناء أو كله مبني من الخشب بدون استخدام المسامير، وإنما بأسلوب التعشيق، بعشقوا الخشب جوا بعضه، فبطلع عنا مسجد هذا. يعطيكم العافية. السلام عليكم. نحن عشنا 70 سنوات تحت اتحاد السوفيت. بعدما أخذنا حرية الحمد لله عندنا الآن ما في مشكلة عن جهة الدين. أكثر الناس يفهمون الدين ويجتهدون لعبادة الله. نطمع منكم أن تدعونا لنا فقط. السلام عليكم. الحمد لله. السلام عليكم. شكرا جزيلا. السلام. شكرا. وعشان نجرب أهم الأكلات الشعبية الموجودة في كيرغيزستان جينا على مطعم اسمه فايزة، من أكثر المطاعم المشهورة الموجودة هون، وعندها أكل يعني يضرب به المثل حسب ما فهمت، فبدنا نيجي ونشوف. أول شي نزل هذا عصير شعبي هون اسمه كامبوت، بتكون من فواكه مجففة بغلوها مع المي بعدين ببردوها، بطلع عنا مشروب منعنش. تحس هيك طعم الفواكه فيه هيك كثير خفيف، تحسه مي منكهة بس كثير زاكي، يعني سكره مش كثير عالي، مشروب خلص اسكت. الأكل الأولى اسمها لقمان، هاي بتيجي نودلز معمولة هون عندهم بالمطبخ، هم بيعجنوها زي أيام الصين إذا متذكرين، بيكون محطوط عليها فلفل حلو مع اللحم مع كثير أشياء. هذا الصوص تبعها رائعة. أول مرة من لما رحت الصين باكل نودلز بحسها فريش بهذا الشكل. نزل عنا البورش اللي هي شوربة روسية تعتبر، جربناها في روسيا بكون فيها شمندر، وهذا هو البلوف، أكثر أكلة مشهورة في كل هذا البلد. أول شيء اللحم بسلقوه، بعدين بقلوا تقلاي شوي، خلوه مقلي، بعدين بقطعوه هذه القطع الصغيرة. طبعا الرز بكون موجود معاه جزر وشوية بصل. تمام. بعدين كله بخلطوه مع بعضه بخلوه يستوي مع بعضه. وهذا عندنا هون المنتي اللي هو بكون محشي لحم. شوفوا، حان وقت تجربة البلوف اللي هي أشهر أكلة في كيرغيزستان. خلينا نشوف كيف الطعم. هاي اللقمة يعني بتحس زكاوته في بساطته، ما في طعم اللي هو تحكي القوي جدا، لكن اللحم نفسه هذا لحم ايش؟ غنم صح؟ واللي معطي طعم. الرز نفسه مش مستوي على الآخر، فبالتالي معطي طعم، والزيت اللي قالين فيه الرز، يعني الرز نفسه جاي مدهن شوي، فبعطي كمان طعم على الجزر، على يعني طعمه بسيط نوعا ما بس زاكي. طبعا من اول ما قررت اجي كيرغيزستان وكل حدا بيحكي لي جيب لنا معك عسل ابيض، وانا المشكله باكلش عسل، عندي تحسس منهم، بس مع هيك اجيت اجيب للجماعه عسل ابيض والاصدقاء بدهم يشتروا، فلقينا محل في نص المدينه في بشكك ببيع بس عسل، مختصين هون فيه، فدخلنا نشوف. العسل الابيض هو طبعا النحل بكون يتغذى على زهور البرسيم، فبتكون مساحات شاسعة مزروعة بالبرسيم، بحطوا المناحل فيها بتغذى عليها الفترة هذيك، فطبعا بصير العسل أبيض. العجيب بالعسل هون مش طبيعي قديش رخيص. يعني علبة العسل هاي اللي هي يمكن 400-500 جرام تطلع ب $2 تقريبا، صح؟ هيك شي. الكيلو ب $4-5، فقريب من سعر السكر، فليش تشتري سكر وتترك العسل؟ كالعادة المشي في الطبيعة بحد ذاته متعة، بخليك هيك تحس بسلام داخلي. مستمتعين جدا. مشوارنا الآن اليوم إلى مكان اسمه محمية ألارتشا.
هاي محمية قريبة من بشكك، تقريبا بين 40 دقيقة وساعة بتكون واصل هون من العاصمة. محمية جميلة فيها كتير مسارات، ممكن تجيها هيك رحلة يوم أو حتى يومين تخيم فيها من بشكك. جايين اليوم على بيت عائلة كرغيزية بدهم يعلمونا بالضبط كيف بيعملوا الخيم تبعتهم، اليورتا اللي بنشوفها في كل مكان في هذا البلد. خطوات بناء اليورت طلعت كتير أكتر من اللي تخيلته، فرح ألخصهم بعدة نقاط. بداية بجهزوا كل قطعة خشب وبشكلوها بالشكل المناسب من خلال تعريضها للبخار وحفها بالسكين عشان تصير كل القطع قابلة للتركيب. شوفوا كيف بعد ما يطلع عنا الخشب بركبوه كلياته ببعض، مش باستخدام مسامير وإنما باستخدام جلد. الاشي اللي حاطينه بين الخشب هذا اللي يمسكه ببعضه جلد حاطين بالفتحة، وبعدين بربطوه في حبال. فن بدوي أصيل. شوفوا هاي القطعة اللي بتكون موجود في نص الخيمة نفسها اللي موجودة على علم كرغستان. بحطوها بعد ما يثبتوا الخشب في حوالين الخيمة، بثبتوها ب4 خشبات، وبعدين أتوقع هلأ بيكملوا بناء باقي الدائر تبع الخيمة. يعني بتشوف عندهم كمية التفاصيل اللي بحطوها في الخيمة مش قليلة أبدا، مش بس كم من خشبة حطوها فوق بعض وحطوا فوقهم شادر ويعطيك العافية، لا أبدا، وإنما كل شغلة صغيرة فيها تفصيل حلو بخليها فعلا، يعني بحس إنها بتكون قوية أمام الأعاصير. بعدها بربطوا الخشب كله بقماش مطرز وبيبدأوا عملية تغطيتها بأغطية من الصوف. وهيك بعد كل هذا الشغل صار عنا يورت كامل، وأتوقع هلأ بضل بس يحطوا من جوا سجاد، يحطوا طاولات وشغلات، لكن اليورت نفسه هذا هو. والله يعطيهم العافية، عن جد شغل حلو. المحارب المشاوس شو بسموهم